السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، اليوم درسنا شرح عن مبسط طبعا عن شاحن الشور. طبعا هو رسمت مخطط لماكينة لحام، بس قلنا بالأول لأنه هذا مرتبط مع بعض، الشاحن وماكينة لحام. طبعا ماكينة لحام صار تطور من الشاحن، طوروه لسووا ماكينة لحام. بس هيك قبل ما نشرح ماكينة اللحام، وطبعا في تعليقات كثير انه نشرح على ماكينة اللحام، بالاول تنشرح عن شاحن الشور يعني مبدأه. طبعا بشكل مبسط يعني كروكي، وطبعا دروس اللي عم اعطيها للهواة للمبتدئين. اما المصلحين والخبراء ودول هن اعلم منا ويعرفوا اكثر يعني. بس انا اريد ابسطها للهواة وللمبتدئين. اخواني، هذا الشاحن شور 30 امبير. مبدأه مثل ما عودناكم يعني انه شلون بالتسلسل يعني. التغذية 220 بيجي لهون، طبعا 220 متناوب. هون فيوز وهون ان تي سي. طبعا هذا فيوز عادي، سلك عادي هو، وهذا كمان مقاومة حرارية، كمان يعتبر مثل سلك عادي بس حراري. هدول بيوصلوا مباشر توصيلهم. حتى الفحص تبعهم على مقياس الأوم بيعطيك صفر على الزمور، يعني بتحطون هون يعطي صفر وهذا بيعطي صفر. بعدين بيجي هدول مكثفات فلترة 0.1 ميكروفاراد، 275 فولت. هذا مكثف وهذا مكثف، وهذا كمان ترانس، يعني يعتبر ملف تنعيم او ترانس خانق يعني. المهم بيمر تيار منه بيطلع، يعني بيدخل التيار للترانس وبيطلع منه. هذا كمان يعتبر من انواع الفلتر. هدول كلها بيجوا لهون، بعدين بيجوا على دارة التقويم او دارة الجسرية. طبعا بالسخانة الليزرية شفتوا يعني كمان في مكثف وكمان في فيوز وبيدخل، واخر شي بيجي على الدارة الجسرية. هون بقى ما في دارة جسرية، حاطين ديودات. كل ديود يعني طبعا مكتوب عليه هذا 6 امبير كل ديود. نفس الدارة الجسرية طبعا توصيله، هذا هو توصيل الدارة الجسرية نفسها. بيدخل على المكان المتناوب، هالديودين متناوب، وبيطلع مستمر. بدي ارسم لكم اياه هيك شلون مشان تكونوا بالصورة. هلا هذا ديود وهذا ديود. بدي ارسم الديود مباشرة مشان تعرفوا الوضعية، نفس الرسمة، مشان تكونوا هيك صاير. هلا هذا اتجاهه هيك، وهون اتجاهه كمان، اما هدول اتجاههم عكسي. ان شاء الله يبين هيك. هلا بدي ارفع الورقة بعدين. هلا هون هاد وهاد موصولين هيك مع بعض، وهون هاد وهاد موصولين مع بعض، وهدول هاد والتاني كل واحد لحاله. يبقى عنا هون هالطرفين
هادول اثنين سالب. طبعا شوفوا دائما المهبط هيك، هلا هاد وهذا المصعد، طبعا هذا نعمل له هيك حركة وبنجيبه لهون. هلا هاد يعتبر موجب وهاد يعتبر سالب، يبقى عندنا طلع هالخط وهذا الخط كمان نعمل له حركة هيك لأنه تقاطع يعني بيجي لهون. هدول اثنين بيجوا طبعا هذا المكثف الأصفر هذا، وهذا الترانس كمان هون ترانس، وبعدين بيجي المكثف كمان الأصفر الثاني هون، وبعدين بيجي على الفيوز وعلى 220. هون من المتناوب هون بيصير مستمر زائد وناقص، بيجي مباشرة وين على المكثف. هذا المكثف 450 فولت، هلا هون هذا المكثف 450 فولت و470 ميكرو فاراد. هلا هون هاي المبدأ الأول، يعني شلون عم يدخل التيار من متناوب بيصير مستمر بيجي على المكثف. هون هذا المكثف بيجي على المكثف. هلا بقى شلون تنشرحها على الدارة بالذات، يعني على اللوحة. اجا متناوب، اجوا على الديود الجسرية، دارة جسرية، طلع مستمر. هذا طبعا بيدخل 220 فولت بيطلع مستمر 310 فولت، مثل الدارة الجسرية اللي قلت لكم اياه بالسخانة الليزرية. هون شوفوا اخواني، هلا بينتقل عن طريق الديودات هون على الطرف، التيار مستمر بيتفرع بيجي على الفايبر، يعني نفس قسم الهاد. طبعا هدول موسفتات اثنين، هدول ترانزستور موسفت اثنين. طبعا بيجي على الفايبر كمان، هذا قسم بسيط. على فكرة الفايبر، شوفوا هذا الفايبر وهذا الترانس، هدول بتحفظوه نفسه موجود بالسخانة الليزرية نفسه، هذا اللي بيخرج 9 فولت وال 18 فولت. هاي الكتلة هاي نفسها موجودة بكل الشواحن. هون ليش حطوا مثلا فايبر وملف الصغير هذا؟ هذا مجرد بيغذي التغذية البسيطة، يعني الأمبير قليل، يعني بيغذي مثل هدول اثنين طبعا بيخرج 15 فولت، بيغذي الاي سي 358 وتي ال 494. الشغلات هيك بسيطة، أمبير يعني بسيط كتير يعني. هذا يعني الفايبر وهذا الملف وظيفتهم بس هذول اثنين. شلون هلا نحن بالسخانة الليزرية عم يطلع 9 فولت 18 فولت، بيغذي الاي سي المعالج طبعا، وبيغذي لوحة المفاتيح، وبيغذي المروحة، يعني الشغلات البسيطة. يعني طبعا المروحة هون كمان نفس الشيء، في مروحة هون كمان. هذا ال 358 طبعا هو مسؤول كمان على المروحة. طبعا بيجي على الترانزستور هذا 2500 2655. هون مثل ما قلت لكم هذا بكل الدارات، في بالشواحن الصغيرة سواء تبع الموبايلات ولا، هاي الدارة موجودة بكل شيء، بكل الشواحن تقريبا. طبعا بشكل مصغر، بيجي مستمر، بيجي على الفايبر بيعمل تقطيع، بيجي على طبعا بعد الفايبر بيعمل تقطيع على الملف، وبعدين الملف طبعا التيار المستمر بيقطعوه وبيسووه بعدين متناوب.
طبعا الغاية قلنا لكم اياها قبل هلا، انه مشان تصغير حجم الملف، وطبعا ترددات عالية. يعني هالترددات العالية بتخلي طبعا التردد العادي الشبكة 50 هرتز، يعني تردد 50 ذبذبة في الثانية. يعني طبعا عين المجردة ما عم تشوف 50 ذبذبة بالثانية، ما تشوفها. يعني إذا لمبة عادية تحطها كمان ما عم تلاحظ من السرعة يعني. فما بالك هون التيار المستمر بقى بعد ما طبعا يصير مستمر على الديودات، يصير مستمر. هون بيصير تقطيع، هالمستمر بقطعوه بيصير تقطيع وتردد عالي لدرجة يعني يصل ل 40 كيلو هرتز. يعني شوفوا تصور مدى هاي، هل 40 كيلو هرتز مشان يستفادوا مثل ما قلت لكم من الحجم الترانس يعني، والتكلفة تكون أقل يعني. وهذا كله غايتون طبعا بيطلع 15 فولت بيغذي هل الاي سي، اي سي 358 و 494. اخواني طبعا هذا الشاحن عرفتوا مبدأه اول شيء. طبعا بعد ال 15 فولت وغذى هدول هاي، طبعا هذا مثل ما قلت لكم مسؤول على المروحة ومسؤول على الأضوية كمان. هذا بقى بيولد نبضات، بيجي على هالملف. شوفوا يعني بيجي هالملف كمان بيصير تقطيع على الملف، وبيجي اخر شيء طبعا عن طريق في ديودين هون بيصير طبعا مستمر. هذا متناوب، بيصير مستمر، بيجي يعطي نبضات لهالموسفتين هدول، هالترانزستورين. هالترانزستورين بيقطعوا الملف الكبير، بيصير تقطيع. طبعا هلا الفايبر بالذات فيه ترانزستور على فكرة يعني، كمان في جواته ترانزستور. طبعا الرسمة تبعه يعني انه انا مسجله الدي والسورس والدرينج، يعني مسجلون يعني نفسه فيه ترانزستور تقطيع، بس ترانزستور صغير وامبير بسيط يعني، باعتبار هو اصلا كله امبير بسيط يستفاد منه. بس هون هذا الملف الثاني، هذا مثل ما قلت لكم بيعطي للملف هون هذا التي 94 بيعطي لهون بيعطي نبضات لهون. هذا بقى بيصير تقطيع بين الترانزستورين هدول، بيصير تقطيع بيعطي للترانس الكبير بقى. هون هذا بقى الامبير العالي. هون مثل ما يقولوا شغل زلم يعني، يجي لهون يتحول لوين 4 ترانزستورات، او نقول ترانزستورات شوتكي او ديود شوتكي. طبعا طلع شوفوا طرفين وبعدين يطلع منهم من طرف. يعني الديود الشوتكي هدول طبعا هذا مو موسفت يعني، مو ترانزستور، هذا يعتبر هيك ديود. هاد رسمته يمكن بعيد الرسمة، ان شاء الله تستفادوا منه. طبعا هلا هاد هيك صاير ديود هيك، وهذا كمان ديود هيك عكس بعض وبينزل هيك. يعني شلون؟ يعني فرضا نرسم خيو ديودين، هذا هون وهذا هون وهذا الخط النصاني. يعني انت تجي هلا هذا ترانس الشوتكي، هذا هو هيك. هذا مبدأه. عرفتوا شلون اخواني؟ هاد طبعا بعد ما يصير تقطيع وبيطلع طبعا بتردد عالي كمان نفس المبدأ هذا، وبيطلع من المحول. من المحول بيجي طبعا بيجي على بيتحول على هذا هاي الدخل وهذا الخارج. شوفوا بيجي وين؟ عن طريق الحدايد الأسلاك، بينتقلوا لدول الترانزستورات الشوتكي أو الديودات الشوتكي. مشان إيش؟ بيجي آخر شي بيجي كلهم مشتركين مع بعض. طبعا مش قد ما تحط، مش قد ما يزداد الأمبير يعني، مش قد ما تحط ديودات مشان يتحملوا. طبعا بيجي على ملف، ومن الملف
طبعا بيجي على في هون هدول هذا مقاومة قياس التيار. في طباخ الليزري كمان في مقاومة قياس التيار على فكرة. يعني هاي السلك لحاله أشرت لكم إياه قبل هلا. هدول 3 أسلاك طبعا. طبعا هذا الجك بيروح على هذا مقياس الأمبير. هذا اللي بيحدد الأمبير شقد المؤشر، يعني مقاومة قياس التيار. طبعا نحن عندنا هونيك الليزرية ما في شاشة طبعا مقياس الأمبير، بس هاي المقاومة قياس التيار بيطلع بيجي على الاي سي، والاي سي بيقرا القراءة وبيقرا الاستطاعة، بيجي الفولت والامبير لهم. هاي له شرح كمان الاي سي، بدي اشرح لكم اياه بالذات، مبدأ الاي سي بالذات بالسخانة الليزرية او الطباخ الليزري. اخواني هلا هذا بشكل كروكي يعني. طبعا الملف هذا، شوفوا ايش فرق بين الملف والمقاومة. المقاومة بتسوي إعاقة للتيار، الملف بيسوي إعاقة لعدم تغيير التيار، يعني مشان ما يتغير التيار يعني. هذا الفرق بيناتهم يعني. وطبعا الملف المقاومة ترمز إلى بالآر والملف بالإل، وهذا المقاومة بتقاس بالأوم وهذا بالهنري. هذا وحدة قياس الملفات طبعا. اخواني هلا هذا تقريبا هذا على الشاحن الشور انا شرحته طبعا مشان ايش؟ مشان تفهموا على شرحي ماكينة اللحام. مشان هيك طبعا الشواحن كلها مبدأ واحد، عرفتوا شلون؟ كله مبدأ واحد. هذا لب الموضوع مثل ما يقولوا. هذا هو شاحن الشور، وهذا طبعا لمحة يعني، وإن شاء الله استفدتوا منه يعني. طبعا إن شاء الله. طبعا ماكينة اللحام يعني لما تتفرجوا على الفيديو ماكينة اللحام تكون سهلة عليكم. هذا نفس الشيء مثل ما قلت لكم، بيدخل التيار متناوب، بيصير مستمر، بيصير تقطيع، بيصير تردد عالي، بعدين آخر شيء بيحولوا الديودات، بيصير فولت طبيعي طبعا 3.8 فولت بيعطي. هذا طبعا 13.8 بيعطي، بيطلع 13.8. ماكينة لحام 60 فولت بيطلع. بس هيك هذا لمحة، وايش فرق بينه وبين ماكينة اللحام كمان، مشان تكونوا بالصورة يعني، ومشان لا تخربطوا مع بعض. طبعا هذا يعني الشاحن بشكل عام الشواحن يعني سهل، بس تعرف مبدأ تبعه ايش هدول، وظيفة كل قطعة ايش هي، بس تعرفون لحالك تلقائيا تصلح اي شاحن. يعني 99.9 دائما تأكدوا مثلا الفولت ال 15 فولت بس طلع، اذا طالع 15 فولت خلاص بقى هدول مقاومات خاصة، هدول الاس ام دي مقاومات والديودات نادرا ما ينضربوا. بينضرب الايسيات هدول اذا اجى التغذية عليهم 15 فولت وما اعطوا نبضات، وطبعا اعطال الظاهرية مثل الموسفت اذا انضرب يعني يبين هدول شغلات. بس اغلب اعطالهم يعني تأكدوا من هذا، انه بس يطلع 15 فولت الخرج، وبعدين هدول تانيين سهل سهل كتير يعني. طبعا ان شاء الله استفدتوا، ونحن غايتنا انه تستفادوا. لمحة هلا طبعا هذا لمحة، ولا تنسوا الاعجاب بالقناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.